أنزلته على نبيك الصادق صلى الله عليه وآله، فلك الحمد ربنا. اللهم اجعلني ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه ومتشابهه، واجعله لي أنسا في قبري وأنسا في حشري، واجعلني ممن ترقيه بكل آية قرأها درجة في أعلى علين. آمين رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك على آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا تمتعه فيها طويلا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفر ومن تبع الكافرين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وأهله جميعا في أمن وأمان واستقرار. اللهم انصرنا على أعدائك وأعدائنا، وخلصنا من بين أيديهم سالمين غانمين. اللهم انصر المقاتلين الأبطال المدافعين عن الوطن والمقدسات. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم نصرا عزيزا، وبيض وجوههم في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات وأموات السامعين والحاضرين، وإلى أرواح الشهداء الأبرار، رحم الله من يهدي ثواب الفاتحة مع